محمود اخويا الصغير مره واحده كبرت في دماغه كده ونزل اشترى عصفورتين جداد، وانا بصراحه من النوع اللي بيكره صوت العصافير جدا. ماشي شكلها حلو وكل حاجه، بس زنانين قوي يا جماعه، صوتها بجد مستفز. المهم انا حبيت اخش ابص عليهم بصه، لقيت المعلم دوت قاعد بينمر عليهم. لو اول لما شافني قام بص الناحيه التانيه وعمل نفسه عبيط وقام داخل جوه وقعد يتمشى وقال لي يعني انا بريء اهو ما بعملش اي حاجه. قلت لا انا لازم اتكلم معاه واقنعه كده واقول له يا تيمون انا عارف ان هم شكلهم حلو وطعمهم اكيد احلى، بس ما ينفعش ناكلهم. وشكل كده الكلام ما عجبهوش، راح قايم وسايبني وماشي. قلت له بقول لك ايه، انا نصحتك وعملت اللي عليا من ناحيتك، اخبط دماغك في الحيط بقى.